السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيف سامي كويسين. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح نديرو سبونج كيك تاع الاناناس، بينابل كيك الاناناس. واش نسحقو 4 حبات بيض، نسحقو انني داير نص كاس سكر، بصح تقدروا ديروا كاس اللي ما عندوش مشكل مع السكر. انني داير سكر قهوي هذاك براون شوغر، تقدروا ديروا وايت. دونك نخلطوا السكر والبيض. هاوليك البيض تاعنا والسكر تخلط. درك هنا عندي باطا ياورت ناتوريل كما راكم تشوفوا صغيره، نديروها لداخل. عندي هنايا نص كاس تاع جو تاع الاناناس، وعندي هنايا نص كاس زيت نورمال. ونخلطوا كلش. وهنا عندي 2 كيسان فرينه، وفرينه ديك صفيتها في الصفايه، ونحطوه بشويه ونخلطوه. نديرو غير بشويه هكذا ونخلطو. هاوليك راه تخلط تاعنا. دركا عندي هنايا ليفر شيميك، 2 مغارف صغار تاع ليفر شيميك ولا مغرف كبيره، ونعاودو نخلطو. هاوليك راكم تشوفوا كيفاش جا. هاوليك عندي هنايا المول هدايا اللي راكم تشوفوا فيه، هذا 22. راني داير كراميل هنايا. هاي كيما راكم تشوفوا الكراميل كيما درتها، تقدروا تشوفوا في الفيديوهات اللي فاتوا عندي كيفاش درت الكراميل. دركا واش نحطو الاناناس هنايا، نديروها هنايا وندوروا عليها. هاولي كيما راكم تشوفوا دورت الاناناس هنايا عليها، الكراميل يجي من تحت. دركا واش نديرو، نحطو لاباري تاعنا هنايا، نخلطوه مليح قبل ما تحطوه، ونديروها لداخل. هاي ليك. دوكا واش نديرو، نحطوها في الكوشه على 180 درجه لمده 40 دقيقه، ونتلاقاو ان شاء الله. هاوليك راهو طاب الكيك تاعنا. دوكا واش نديرو، نقلبوه. راهو سخون بالك واش فيه السكر. بسم الله. هكذا ونقلبوه. نورمالمون راهو جا. صعب بالك كيما قلت لكم السكر سخون بزاف. بسم الله. هاوليك كيما راكم تشوفوا جا ما شاء الله. واش نقول لكم، بصحتكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. اذا عجبتكم ما تنساوش تشتركوا وعبسوا على الجرس باش يلحقكم دي فيديو جديد. والسلام عليكم.